السلام عليكم شباب، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله. مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله حضرت معكم لك خاب حلوين بطريقه سهلين وما فيهمش كثره تحضيرات، بسرعه كيوجدوا كيكونوا لذاذ. نتمنى تعجبكم الوصفه ديال اليوم. شكرا على التتبع ديالكم، واللي عجبو الفيديو يخلي لايك وتابونا لاشين. اول حاجه في الموليميكس كنديروا 2 بيضات، سكر سنيده حسب الذوق. انا درت هنايا 3 المعالق، يعني تقدروا ديروا 2 حتى 3. واحد الفانيلا ونصف لتر من الحليب، كنخلطوهم مزيان كنضربوهم مع بعضياتهم. انا نسيت قبيصه الملح وانا نزيدها، وكنخلطوا المكونات مزيان مع بعضياتها، وكنبداو كنزيدوا الدقيق شويه بشويه. الصراحه على حسب نوعيه الدقيق، كاين اللي كيشرب وكاين اللي لا. انا هنايا درت ما يقارب كاس ونص، يعني باش يبان لكم الخليط ما ثقيلش بزاف بحال الكيكه ولا البغرير. يكون شويه خفيف صافي. من بعد كنحطو في الاناء اللي غادي نحتفظ به فيه، وكنزيدو معلقه ديال الزبده، وكنخليوه يرتاح تقريبا 4 ساعه. ماشي ضروريه، ولكن نخليوه يرتاح شي شويه. اصلا يعني ما فيش خميره ولا شي حاجه غنخليوها تخمر، غنخليوها ترتاح شي شويه وصافي. هنايا صافي شعلت المقله ديالي، وكنبدا كنطيب وحيده بوحيده. طيب من الجهه الاولى نقلبوها على الجهه الثانيه، وداكشي عادي ديما كنعرفوا ليه. صافي ابخي غندوز للتوجه ديال الكريمه ديالي. انا رافقتهم بكريم باتيسير، كريم باتيسير مع الديسير. تقدروا ديروا غير كريم باتيسير، انا مولفه كندير غير كريم باتيسير بوحدها يعني عادي، ولا تقدروا تعمروا باي حاجه بغيتو، بالشوكولاط، نوتيلا، اي حاجه بغيتو تقدروا ديروها. هنا التحضير ديال الكريم باتيسير، كنغلي الحليب غليان، وكنرمي فيه سنيده حتى هي حسب الذوق، يعني على حسب كل واحد والحلاوه اللي كيبغي. وعندي 2 معالق ديال الكريم باتيسير مع نصف لتر من الحليب. كريم باتيسير غير كتباع تقريبا بشي 7 دراهم واجده، كتكون غبره، وكنطربوها بحال هكا، وكنردوه فوق نار مهيله مع التحراك. وحنا كنحركو وحنا كنتسناو لا كريم ديالنا كتعقد حتى كتولي عاقده كيف ما هكا. وانا هنا قطعت فيها واحد البنانه وتفاحه، تقدروا تقطعوا فيها اي ديزاين، تكون كيوي، مونغ، اي حاجه بغيتوها، فريز. المهم داكشي كيبقى اختياري، تقدروا كيف ما قلت لكم ديروش كاع الديسير، ماشي شي حاجه اللي اجباريه. قطعتهم فيه وخلطتهم، ومن بعد بديت التمر ديالي حيده بوحيده كيف ما كتشوفوا. المهم بالنسبه للوصفه راه ساهله وما فيهاش بزاف الوقت، وبنينه رائعه بزاف. انا الصراحه من عشاق الكريب. وفاش كنشريوهم على برا وكنشريوهم في ريستو ولا كيكون الثمن غالي، انا كنبقى غير كنتعجب لانهم رخاص في التحضير ديالهم. ديما السؤال مطرح عندي، علاش مغلينهم لهاديك الدرجه؟ كتشري كريطه السكر غير السكر ب 20 درهم او في حين انهم هما براسهم التبصير غادي يطلع لك ب 20 درهم وعامر ولذيذ بحال هكا. كنبقى كنقاد حيده بوحيده. من بعد انا زينتهم بالشكلاط من الفوق، ودرت عليهم واحد شويه ديال الكاوكاو مهرمش، يعني تزيين عاوتاني حتى هو كيبقى اختياري، تقدروا تخلوهم هكاك على حسب الذوق وعلى حسب الاستطاعه. صافي وكناكلوهم بالصحه والراحه. وهكذا هذا هو الطبق ديالنا. نتمنى يعجبكم ونتمنى تجربوه، واللي كيعرف ليه بالصحه والراحه يفيدنا بطريقه جديده الى عنده. وشكرا بزاف على التتبع ديالكم، وما تنساوش الضغط على زر الاشتراك وتابوناو في لاشين،